قناة إيمو للأطفال ترحب بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أطفالي الحلوين، كيف أصبحتم؟ كيف حالكم اليوم؟ يا رب تكونوا بخير. اليوم سوف نتعرف على حرف جديد من حروف لغتنا العربية، ولكن قبل ما أقول ما هو حرف اليوم هيا نستمع لقصة جميلة بها كلمات تبدأ بحرف اليوم. هيا بنا. قصة أحمد في حديقة الحيوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أحمد، ولد صغير أعيش في أسرة صغيرة سعيدة. أعيش مع أبي أمي أختي الصغيرة، وأستيقظ كل يوم في الساعة 7 حيث أذهب إلى الحمام فأغسل وجهي وأنظف أسناني وأذني وأنفي، ثم أذهب إلى حجرة الطعام لأتناول الفطور مع أسرتي، حيث إبريق الشاي وأطباق الطعام الشهية. وفي الساعة 8 صباحا أركب أتوبيس المدرسة، وأثناء السير لاحظت سائق الأتوبيس يتوقف عندما تكون إشارة المرور باللون الأحمر، ثم يسير عندما تكون إشارة المرور باللون الأخضر. فسألت السائق عن ذلك فقال هذه قواعد المرور. فسألت السائق ما هي قواعد المرور؟ قال السائق اللون الأحمر يعني التوقف، واللون الأصفر يعني الاستعداد للسير، واللون الأخضر يعني الانطلاق. ووصلت إلى المدرسة، وفي حصة اللغة العربية أعلنت معلمة الفصل عن رحلة إلى حديقة الحيوان، وفرحت بذلك كثيرا. وفي حديقة الحيوان رأيت الحيوانات التي أحبها مثل الأسد والفيل والنمر والقرد، كما رأيت هناك بحيرة الأوز. ولكن أثناء سيرنا في الحديقة استوقفني قفص الأرانب، وأعجبني أرنبا صغيرا فأردت أن أطعمه بعض الحشائش التي في الأرض، ولكني تزحلقت وتمزقت ملابسي. أسرعت إلى معلمة الفصل وقامت بتنظيف ملابسي، وقالت لا يجب أن تقترب من أقفاص الحيوانات، كما لا يجب أن تطعمهم أي طعام، لأن لهم طعام خاص يأكلونه في الحديقة. وفي نهاية اليوم عدت إلى البيت فرأت أمي حالتي وقالت ماذا حدث؟ فقصصت عليها القصة فقالت لقد صدقت معلمة الفصل، لا يجب أن نطعم الحيوانات بأنفسنا. ثم قامت أمي بتنظيف ملابسي وحياكتها بإبرة، ثم اغتسلت وتناولت طعام العشاء مع أسرتي، وأنا الآن ذاهب إلى النوم. السلام عليكم. كلمات القصة التي تبدأ بحرف اليوم. أحمد أحمد أسد أسد أرنب أرنب. يا ترى يا أصحابي ما هو حرف اليوم؟ ما هو؟ نعم يا أصحابي، حرف اليوم هو حرف الألف. حرف الألف هو أول حرف من حروف لغتنا العربية. طريقة كتابة حرف الألف: حرف الألف عصاية واقفة على السطر، ونكتب الهمزة فوق راسها نصف دائرة وشرطة مائلة. شكرا لكم، وإلى أن نلتقي في حلقة جديدة مع قناة إيمو للأطفال. مع السلامة.